الصدمة اللي حطونا فيها يوتيوب، احنا اللي قاعدين نسوي محتوى وننشره على يوتيوب، وايضا شركة ابل مؤتمرها يمكن يخرب مؤتمر شركة ثانية لو تم اعلانه. وبالتأكيد خدمة ريلز جاية عندنا بشكل رسمي في المملكة العربية السعودية والوطن العربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من اخبار اول باول في التقنية والعلوم. ابدأها بخاصية ريلز اللي بتبدأ عندنا بشكل رسمي بيوم 15 مارس. ريلز هي خاصية تشبه تيك توك، ولكن انستغرام حطوا عليها الصبغة الخاصة فيهم، وايضا حطوا امكانيات اضافية مع ريلز عشان انه الواحد يستمتع بمحتوى اضافي على انستغرام. اكيد اكثركم يفكر اوكي كل واحد قاعد ينسخ الثاني، ولكن حطوا نفسكم مكان المنصة نفسها. اذا انتم عارفين انه في منصة ثانية قاعدة تنافسهم، وهذه المنصة يمكن تاخذ من نفس مستخدمينهم، وش الشيء الأصح اللي لازم نسويه؟ نخلي هذيك بحالها ونخليها تاخذ من الناس من متابعينا، أو إني أجيب شيء بخبرتي بمهارتي يشبه الشيء اللي عند منافسي، وبرضه أحاول أخليه أقرب للمستخدمين، وبكذا كسبت ناس يمكن أكثر واحتفظت بالمستخدمين حقيني. من هالمنظور أتمنى أن وضحت مسألة الاستنساخات والأخذ والعطاء ما بين المنصات، وبطلع لكم إن شاء الله شروحات كثيرة تبين لكم ريلز على ريلز نفسها في حسابي بإنستغرام. هذا حساب خلال الحلقة بطلع أكثر من حساب لي كذا. هالمرة ودي أوضح أنه الحمد لله يا رب العالمين الشبكة فيها أكثر من 12 مليون متابع ومشترك لو جمعت كل المنصات سوا، وهذا الأمر بفضل رب العالمين ثم متابعتكم. فخلوني هالحلقة كمان أذكر الحسابات المختلفة، ومنها تعرفوا أن عندي محتوى موجود على مختلف المنصات. فمن حسابي على تويتر لاحظتوا أني جربت سبيسز، وقاعدين نسوي جلسات أكثر وأكثر بإذن الله من سبيسز اللي هي مساحات حقت تويتر. خصائصها بشكل كبير تشبه كلوب هاوس، وفيها صبغة احترافية عليا مع نفس سبيسز. ولو لاحظنا كمية الناس اللي استخدموا كلوب هاوس قبل وبعد إطلاق سبيسز حنلاقي فيه نقص جذري على عدد الناس اللي موجودين في نفس الغرفة. سبيسز ما زالت تدريجيا قاعدة تطلع لنفس المستخدمين بشكل كامل، حتكون موجودة عند كل مستخدمين تويتر اندرويد او اي او اس. وايضا من خلال سبيسز في خصائص قادمه قريبا. احد الخصائص اللي يتم الحديث عنها امكانيه تسجيل نفس الجلسات. منشئ الجلسه ومنشئ السبيس حيكون عنده قابليه الاحتفاظ بهذه الجلسه بشكل كامل، وانها تطلع كتغريده فيها كامل التسجيل حق سبيسز، بل ايضا امكانيه تسجيلها لوضعها كبودكاست على المنصات الاخرى. فهذا امر مره ممتاز، واشوف التوثيق كويس. الحين تويتر نفسهم بين معضلة كيف يضبطوها، هل يقدروا يخلوا جزئية من الصوت متاح انه ياخذوها، هل متاح لنفس الناس اللي يحضروا سبيسز انه ياخذوا اجزاء من الكلام، لمواضيع كثيرة او لاسباب قد تمنع هالامر. يمكن هالشيء ما يصير، ولكن هم قاعدين يشوفوه. تفكروا ليش ما يصير؟ حطوا ببالكم لو انا قاعد اتكلم لمدة دقيقة كاملة بشكل سلبي من منظور سلبي لأحد الخدمات اللي أنا أفكر فيها إيجابيا، وآخر الدقيقة قلت الإيجابيات اللي أنا أعرفها على هالمنصة. تخيلوا لو واحد أخذ فقط أول 50 ثانية ونشرها، حتبان كأني قاعد أقول كل شيء سلبي عن المنصة وما أحبها، وما ذكر الزبدة الأساسية وما نقلها عني اللي إيجابيات أنا ذكرتها. عشان كذا أخذ أجزاء من أي محتوى هو مرئي أو صوتي حيكون دائما في مشاكل، وعشان كذا تويتر قاعدة تحط القوانين صح على هالخاصية. جوجل بيكسل 6 يمكن يكون في كاميرا في الزاوية، وكاميرا أصغر من ناحية الدائرة اللي موجودة على الشاشة، أصغر من ناحية الحجم وليس أصغر من ناحية الكفاءات، بل أقوى من ناحية الكفاءات. في التحديث الأخير اللي صار على نفس البكسلات، من خلال الكود حق الكاميرا تم العثور على بعض التفاصيل اللي تبين انه نفس الدائرة الامامية للجوال القادم يمكن ما تكون بحجم 65 بكسل، بتكون 55 بكسل، فهذا يعني انها اصغر. ايضا بان انه الكاميرا ما حتكون في النص، يمكن تكون بالزاوية. طبعا متوقعين جهازين جداد من جوجل خلال هذه السنة، الجوجل بيكسل 6 والجوجل بيكسل 5A. 5A حيجي وهو خليفة المفروض لل4A، وحسب التوقعات نسخة طبق الأصل من ناحية الأبعاد والشكل، ولكن الخصائص اللي هي حيصير فيها اختلاف. أما البيكسل 6 فحيكون هنا في تطور من ناحية المعالج، حيكون في من ناحية الإمكانيات، بل أيضا الكاميرا الأمامية والخلفية حيكون فيها قدرات عالية تصل لل4K من ناحية التسجيل. فهنا نعرف أنه جوجل ما زالت على نفس النهج الهادي. يمكن أكثر شركة مريحتنا كل سنة شيء واحد نراجع لها أو اثنين، أمورنا طيبة وما قاعدين نشيل ونحط معاهم. امورهم طيبه جوجل. حتى لو شفتوا السماعات الاخيره حقتهم البيكسل بادز، في لها مراجعه في القناه جو. يعني هذه البيكسل بادز بصراحه رايقه، بس علبتها هي الحجم القلق فيها، والامور ماشيه يا جماعه.
لازم أذكر بأنه في أنواع جوالات اقتصادية سويت لها محتوى على حسابي بالفيسبوك. فصفحة الفيسبوك فيها حوالي 1.5 مليون متابع. حيشوفوا أنه خلال الفترة الماضية وحسب طلب نفس جمهور الفيسبوك سويت مراجعات لأجهزة اقتصادية، أتكلم $100 وفوق، يمكن من 100 ل $250. هذا النوع من المراجعات حتلاقوه فقط على فيسبوك. وهنا أقدر أقول أنه هذيك المنصة وهذا الجمهور أكيد له احترامه، وكل المنصات لها احترامها، فبإمكانكم متابعتي أيضا على UTD على الفيسبوك. أتخيل الناس اللي مرة رهيبين تلاقيهم قاعدين فتحوا كل الروابط اللي موجودة تحت على كل منصة، هم جوال ولا متصفح وتابعوني على كل شيء. مو عن شيء، هذا أقل حاجة يمكن أشوف أنه أقدر أعطيكم فيها شكر من جد. شكرا لكل واحد قاعد يتابعني على كل المنصات. الأرهب اللي بيشوف الحسابات في الزاوية ويمشي عليهم واحدة واحدة. لا تعقيد، اضغطوا رابط اسهل. لا ارهب، اذا سمعتوا قول شيء هنا يطلع كلام حق احمد باللون الاخضر. في خطوة غير متوقعة من يوتيوب وصادمة جدا لكثير من صناع المحتوى، الضرائب يتم احتسابها على المشاهدات الأمريكية. وضحت المشاهدات الأمريكية، فإذا أنت موجود في الولايات المتحدة الأمريكية ينطبق عليك قانون المشاهدات بشكل كامل. أنت تصنع محتوى حتعرف أن الضرائب الأمريكية حيتم أخذها من نفس أرباحك وتعطى للحكومة الأمريكية بشكل تلقائي. هل أرباح تؤخذ من المشاهدات اللي من أمريكا إذا أنت خارج أمريكا. فالمشاهدات الأمريكية، أنا مثلا في السعودية المحتوى حقي ينشاف حول العالم، المحتوى اللي يشاهد في أمريكا ويجي من وراء المحتوى دعايات وبالتالي أرباح، هنا نعرف أنه هذا المحتوى بيكون عليه ضرائب تصل إلى 24% بالحدود اللي وضحوها يوتيوب في كثير من القوانين والأشياء. وقرأت الخبر وتعمقت فيه وشفت الصفحة والشرح حقهم، شيء طويل يا جماعة. المطلوب من صناع المحتوى أنهم يملوا فورمة محددة، قائمة محددة إذا هم داخل أمريكا وخارج أمريكا، ويسووا لها إدراج. بعدها بيصير تقييم كل واحد وش نوع الضرائب اللي بتنطبق عليه. فهنا نعرف أنه باب انفتح على الكل من صناع المحتوى. ليش أقول كذا؟ أوروبا يمكن تطبق نفس الأمر، بريطانيا تطبق نفس الأمر، نتكلم على كثير من دول العالم، أستراليا وكندا تطبق نفس الأمر، أيضا الدول العربية. ليش يمنع أنه يطبقوا نفس الموضوع؟ صح أنه الشركة الأم حقت يوتيوب موجودة في نفس الوطن الأم حقهم أمريكا، ولكن إيش يمنع أنه إذا صناع المحتوى قاعدين يجنون أرباح زيهم زي المحلات من دول حقتهم، بالتالي يستحق صاحب الدولة ربح من الشيء اللي قاعد يسويه اللي هي المشاهدات. يعني صناع المحتوى الحين يواجهوا معضلة جديدة، واتوقع عام 21 و 22 مع هالباب اللي فتحته يوتيوب حنبدأ نشوف اشياء عجيبة. أأكد هنا لا تعتمدوا على الدخل حق اليوتيوب. إذا أنتم بتعتمدوا عليه كفرد هذا أمر ممكن، كمؤسسات وشركات وتحاولوا تخلوا صناعة المحتوى نهج كبير لكم، لا تستغنوا عن وظائفكم الأساسية، واعرفوا أنه يكون عندكم شيء يجيب لكم أرباح غير أنه يكون فقط اعتمادكم على اليوتيوب. ارجع للجوالات واتكلم على ون بلس 9 والحدث القادم حقهم اللي متوتر الحدث. يمكن يصير يمكن لا. ليش يمكن يصير؟ لانه اعلنوا يوم 23 مارس خلاص اعلنوا وقالوا الحدث حيطلع فيه حساس السوني الجديد على كل الجوالات ون بلس 9 الجديده، الون بلس 9، ون بلس 9 برو، ون بلس 9 ار. الثلاث جوالات بتحصل على حساس السوني IMX 766. بس الفكره في إشاعات تقول إنه شركة أبل مؤتمرها 23 وسبق وشفنا شركات تعلن عن مؤتمر ضخم كبير، تيجي أبل تعلن عن تاريخها بشكل رسمي قبل المؤتمر بيومين ثلاثة بأسبوع، نعرف إن الشركة ذيك تتراجع عن تاريخها. ما حد ينكر حجم أبل وسامسونج ومؤتمراتهم، فما يحاول الشركات الثانية يحارشوا هذول الشركتين اللي هو يحارشوا إنهم يسووا حدث في نفس اليوم. فهنا نقدر نقول وبكل بساطة تحت التأكيد حدث أبل وحدث ون بلس، ومن خلال حدث ون بلس هنشوف جوالاتهم الجديدة اللي أتمنى يجي تركيز أكبر على توفيرها في المملكة العربية السعودية من ون بلس ومن الوكلاء بشكل رسمي. جهازان جداد من شركة هواوي، نتكلم على نسخة الهواوي بورشا أو ميت 40 بورشا إديشن RS بورشا إديشن. طبعا لا ننسى أنه أعلن أول ولكن ما شفناه بشكل رسمي توفر، فهنا نعرف أنه تم توفيره في الصين لأعداد محدودة، ومنها هنشوفه يمكن مستقبلا يجي. أيضا النسخة المخففة من نفس الهواوي والهواوي ميت 40E، عتاد أقل، معالجة 990 بدل 9000، وكذا النسخة هذه بتكون متوفرة لفئة جديدة من المستخدمين يحتاجوا ميت ولكن بسعر اقتصادي وسعر أفضل. نعرف أن هواوي لسه قاعدة تطلق أجهزة، هواوي قاعدة تنتقل بشكل كبير لنظامهم التشغيلي القادم اللي منتظرين عالميته بشكل كامل،
والله ييسرها لهم ببداية السنة. دوبنا لسه تونا بالربع الأول من السنة، الله ييسرها يا رب. الحرب التقنية الاقتصادية ما بين الولايات المتحدة الأمريكية والصين، وما حد فيهم راضي يعترف أنها حرب تقنية اقتصادية، قاعدة توصل لمستويات جديدة من المنافسة. فعارفين أن الصين زي الحلقة الماضية ما ذكرت لكم قاعدين يستثمروا في مجالات جديدة في التقنية، وبالتالي حيكون لهم الريادة بعد عدد من السنوات وحسب الخطة حقت 2030 اللي هم مسوينها وذكرتها في الحلقة الماضية. أضيفوا إلى ذلك أن الولايات المتحدة الأمريكية بدأت تستحدث مصانع في أماكن مختلفة في العالم زي الهند، واستثماراتهم في الهند جدا كبيرة. وصل عدد الموظفين في المصانع اللي تستخدم لصناعة منتجات أبل حوالي 1000 موظف، ومتوقع خلال السنتين القادمة يزيد هذا العدد إلى 2000 موظف. الاستثمارات بالروبية تتجاوز 2.9 مليار روبية. نعرف أنه رقم جدا كبير، ولكن أبل عندها نية تصنيع أجهزتهم في الهند وعدم الاعتماد على دولة واحدة للتصنيع، يمكن عشان الضغوط الاقتصادية أو الضغوط التنافسية التقنية، ما نعرف يعني كيف ما نعرف، واضحة بس ما حد بيعترف. فأحد الأشياء الجديدة هو المصنع اللي من خلاله بيتم صناعة الآيفون 12 في الهند. للتوضيح، الآيفونات اللي يتم تصنيعها حاليا في الهند هي الآيفون SE 2، أيضا الآيفون 11 والآيفون 10R، كلهم يتم صناعتهم في الهند أو مجموعة منهم يتم صناعتهم في الهند. أضيفوا إلى ذلك أنه أبل حاطة في خطتها أنه الآيبادات تتصنع هناك، وبرضه حسب ما ذكرت لكم الآيفون 12. فيمكن يكون في حزمة ضخمة من الأجهزة يتم صناعتها في الهند، ويتم سحب البساط شوي شوي من الصين والمصانع حقتهم، بالذات لما نتكلم على قدرة ضخمة اللي عندهم التصنيعية، يتم سحب البساط من عندهم شوي شوي. شفنا الجائحة ايش جابت، وشفنا أيضا التنافسية التقنية ما بين الشركات، فقاعدة تجيب أمور جديدة. أنتوا إيش رأيكم؟ قولوا لي في التعليقات، هل ترونها حربا تقنية اقتصادية ولا لا أنا قاعد أكبر الأمور؟ قصة جديدة رايقة تبين لنا فوائد الملبوسات الذكية، بالذات هنا أتكلم عن ساعة أبل اللي ساندت في إنقاذ أحد الأشخاص لما طاح في بحيرة متجمدة. هو مدرب للتزلج على الثلج، صار معاه إنه انكسر الثلج، طاح في الموية، صار الآدمي متوتر، حالته حالة، قاعد يحاول يوصل لجواله، ما قدر يوصل لجواله في جيبه، ولكن ذكر إنه الساعة اللي هو لابسها فيها مسألة النداء الاضطراري لخدمة الإسعافات الأولية، وبالفعل كلم سيري، طلب من سيري أنها تتواصل مع 911، وبالطريقة هذه تم استدعاء نفس جو الفاير فايترز على كلام نفس المقالة، وصلوا نفس حقون الأطفاء وقدروا يخرجوا الرجال وقدر ينقذ حياته. لا هو اللي تجمد، لا هو اللي مات، لا هو تأثر بأي حاجة، وما شاء الله عليه عاش بسبب أنه هدى نفسه، وبعدين شافوا شو الحلول اللي معاه، ذكر الساعة الذكية واستخدمها. المساند الشخصي سواء جوجل أو سيري أو غيرها من الخدمات، يا جماعة فعلوها في هذه الخصائص، ما تدروا متى تحتاج تستعينوا بالمساعد الشخصي، تطلبوا منه بعض الأمور. وأيضا تمموا مسألة الخصخصة بشكل كامل، الكستمايزيشن، بحيث أنكم تقولوا وش الشيء اللي تسمحوا فيه يقعد يسمعوا، وش التريجر ووردز اللي هي الكلمات الأساسية اللي من خلالها تقدروا تطلبوا الأمر، وهالأمر بيفيدكم، بيفيد أولياء أموركم، بيفيد بعض الناس اللي حولكم. فقيموا الحاجة ثم طبقوا أمر المساند الشخصي. بحث جديد يخوف شوي جاينا من واشنطن ستيت يونيفرسيتي، جامعة ولاية واشنطن. البحث هذا يوضح مخاطر العمل نقدر نقول شفتات أو فترات مسائية والعمل بفترات صباحية. حسب البحث لقوا إنه الجسم سبحان الله بطبيعته يعتمد على إصلاح DNA بالفترات المسائية والشخص نايم ومرتاح. عملية الإصلاح وعملية تحسين DNA ونفس الخلايا في الجسم تكون على أكملها في هذه الفترة، على عكس الأشخاص اللي يشتغلوا بالفترات المسائية، وبالتالي يحرموا جسمهم، أو ما يكون جسمهم، ما حرمهم، مو بيدهم، ما يكون جسمهم قادر على النوم مساء وبناء الجسم وترميم المشاكل والإصلاح الجسم من الداخل. هنا يكون في عرضة أكثر للسرطانات للأسف. البحث هذا نفسه ما نشر بشكل عام وضخم، ولكن يبين كثير من المشاكل. ولو من مبدأ علمي شفنا سورة النبأ وقول الله سبحانه وتعالى وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا، هنلاحظ أنه يعني رب العالمين نزلها كقانون علمي في نفس القرآن، أنه الليل خلاله إحنا سباته خلاص ولباسه، فإحنا بالفعل قاعدين ننام مرتاح، أمورنا طيبة، كل شيء تمام. والنهار معاشا، فإحنا قاعدين نعيش في الصباح ونشتغل ونروح ونسوي. فهنا نعرف هل هو البشر اللي خربوا هذا القانون وأثر عليهم البشر؟ يمكن. فخلونا نتناقش فيها من مبدأ علمي لا ديني، خلونا نتناقش من مبدأ علمي. وبرضو حط لكم البحث نفسه في وصف الحلقة، يمديكم تروحوا تشيكوا عليه.
واعطوني رايكم في نفس التفاصيل اللي موجوده في وصف الحلقه. نهايه الحلقه وكل حلقه، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد احد.